Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني و thanks. طرشت. يلا قاعد انقي ال chapter، وصلنا chapter. لا، طق continue. ها؟ continue. صدق؟ انا قاعد اروح select chapter. لا، select chapter راح تعيدنا من اول. من اول ال chapter اللي بلشنا فيه. لا، طق continue. وصلنا chapter 3. ايه vital. وعليكم السلام، welcome welcome لوفي، شلونك؟ دزيت ليش invite. okay، حندش new game وجهك. عسى تمام تمام، الحمد لله. وعليكم السلام، حكم welcome، شلونك؟ اي والله راسك. إيه لا، انا ما ابي العب هذا. okay. اعطيتك رصاص. thank you thank you. نشوف علاج. ما عندك فلوس تاخذ علاج؟ لحظة، أنا عندي علاج أقدر أخذ. لأن كلش المكان يخرع. لا تصدقين ما في، ما عندي. عادي عادي، نقدر. عسى دوم يا رب. أنا تمام الحمد لله. GG. هذا احنا شفنا ال cutscene صح؟ عادي، خلينا نشوف مرة ثانية. Wait, he can't have gone too far. Josh. Thanks. يما ما ادري شلون اذكياء وشياطين. فيروس شلون صاير؟ يسوقون، يتكلمون. Here we go. Hang on tight. لا، ما ابي اطقهم، ما اقدر. الوضع يبي له sniper. ايه ولا في هني بعد ورا. اح، وين هو طقني؟ ورا ورا. لا لا لا. ولين هذول راسهم. ولا ليش وايد زحمة؟ مو بس زحمة. يا هذول يبيلهم shotgun. ايوه. لا لا لا. الكلبة. شنو هذا؟ اول ما بيطلق توخر. شنو تدري؟ ايوه. في ايتمات شيء ولا ما في؟ لا لا. قول له الخرا. لا لا تسب. ما تشدي. يوه طير طلقتين ملوتي. لا لا لا، هذا ليش ما يساعدني؟ طقي هذا اللي بالسيارة، طقيه من بعيد. مو لازم تين. طقيه. يا عادي game تسخين هذا، اول game. Welcome back welcome. اول game تسخين. Game تسخين. وعليكم السلام welcome. شلونك؟ أول موتة ها؟ اسكت. ايوه See what you two can do to get it open. روح. ايوه الحين راح يزيدون، ركز. وي هذا قنبلة ومات. يلا شغلنا عليهم ب sniper. يلا هي شكلها ناري، ما راح استخدمها الحين. شنو؟ كفو طق هذول. ايه مالت عليهم، مالت عليهم. اوبا. ايه حق الازمات. انا اعطيك رصاص حق ال sniper. تعال اعطيك رصاص حق الفرد لان ما عندك انت. يلا. في رشاشات فوق. أوه، في مكان سري. تعال تعال مني يامي، تعال. قاعد اطقهم بالرشاشات وهم واقفين. اح الكلب، رشاش رشاش. تقدر تطقهم sniper؟ ايه. وخر وخر، هذه قنبلة. أبي ما عندنا علاج، أنا بروح هني، حاول تي تعال معي نشوف شنو فيه. عليكم السلام القفا، welcome. شلونك؟ عساك بخير؟ أبي تعال معي، أخاف تموت. انا لا تخافي لا تخافين، قاعد اطق اللي هذول بالرشاش. تعال تعال، في علاج، تعال. في علاج وفي ولا ذبحته. ايوه. عسى دام يا رب، انا تمام الحمد لله. لازم انت تروحين الصوب الثاني. ايوه في ايتمات صوبك، كان شيك عليهم. اي ولا موتها ولا موتة. في رصاص وايد ترى حق ال shot، هذا sniper. ايه ايوه. يلا انا رايح حق الطراد. ها هلا حمود، هلا والله حبيبي، حياك. والله المكان هذا فيه ترى طريق تروحين تجيبين اغراض. ايه في، قاعد اقول لك تعال في مكان سري، بس انت ما ادري رحت هناك. ايه رحت هذا المكان السري، هو هذا المكان السري. في سلاح جديد. انت ما عندك shotgun؟ مو جايبه لانه ما عندي رصاص وايد. في مكان حق ال shotgun ما تقدر تاخذه. في شنو في shot؟ اوه shotgun، shotgun جديد. اوه حاول تصحي مكان لأن ما عندي مكان، والله كان خذيته ترى. عطني رصاص او عطني اعطيك heal؟ مو حتى انا ما عندي مكان، لازم تعطيني شيء عندي. شنو اللي عندك انت؟ خل اعطيك هذا، لحظة وين؟ إيه انت شيل ال shotgun. بس ما في مكان بعد نروح له؟ لا اتوقع كذي بس. يلا يبي نروح عند جوش. Let's go get this herb. ما اقدر. اوه رحنا بحر. GG. والله الحمد لله. حمود انت شلونك؟ شو اخبارك؟ عساك بخير. والله انا تمام التمام يا صديقي الحمد لله. انبهر. والله هذا عنده جيش، شنو هذا؟ They're gonna sink us. We've got to do something. We gotta get aboard that ship. Hold on. Be ready. GG GG. اوف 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 اوف. ولا What are you going to do about them? You're just one of Excella's playthings. It was your master who was supposed One more time. What are you going to do about them? All right. I'll handle it. Use it. This. اوه ولا يعني كأنك قاعد تقول انتحر. Yes, we can. يعني صدقك You just die already? مو هذول ما يهتمون حق اي احد، بس اهم شيء نفسهم. They got this entire operation off the ground. Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks وجهه down on يغث. me. But not anymore. Don't do it! يلا القم. اي والله. I'm far beyond anything you could ever hope to become. كان كبوت صار ولا خخطبوط؟ خخطبوط. خخطبوط خخطبوط. صار خخطبوط. ولا او كبكبوت. قول طجيهم طج. اي والله اخطبوط. يلا بازوكا. على طول؟ لا دقيقة. بازوكا. شكله بازوكا time شكله. دقيقة. انا sniper time. لا لا في علاج بعد. دقيقة يا امي. لازم Josh, it's too dangerous. لازم. هي مشكلة ما في مكان. We'll try to stop it. ما بقطه. سوي ابي heal هذا احسن. لا لا يا قاعد تطقينه بشنو انت؟ اوه. نار. الليالي. ولا راح ورا، راح ورا. وين؟ okay. ولا هناك. يما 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 يما. صح هذاني. ثواني يما. دير بالك شوي ياخذني يشيلني. تعال تعال هني. طب الثاني. ايوه. ولا ما يموت. لا. لا. يبيني. لا لا لا. كاكا يا بالنص. وين راح؟ اوه اوه اوه. طقي طقي طقي. كاهو. نسيت انا لازم اطق عيونه. ايوه انا طايح له بعيونه شاق شيء. يما يما. والله ما شفته. تعال هي عندك. عليكم السلام، welcome تايجي. شلونك؟ عساك بخير؟ واي واي واي. لا لا شنو ايه شنو ايه؟ انا ما ادري شنو ما ادري شنو. يلا هالمرة ايه؟ ولا لا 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 صعب. واي واي واي. ما عندك heal؟ بلا عندك، استخدمه. ايوه. يو كان بيطلقني واموت، تخيل. اوف. بس ما اتوقع مات. حرف ال A وما ادري شنو يعني حرف ال A. اي والله مات. ولا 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 على الحظ. ايش فائدتك الابره الحين يا الكلب؟ حتى اخيرا مات. كيفك الطيب؟ كفك الطيب. Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it. What's changing? What are you talking about? Is it the Ouroboros project? Is that it? No one can stop it. Ouroboros is about to change everything we've ever come to know. Chris! Chris? You're Chris. What's so funny? Where How do you is know it? about me? All your answers away to headquarters. Survive long enough to get them. Dying's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed. We're wasting time here. Chris! الله الله شنو الله. هذا؟ هذا زومبي. Bastard. Now what? عليكم السلام كايدي، welcome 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 كايدي. عليكم السلام، welcome welcome. شلونك؟ عساك بخير؟ اوه أوه. خلصت. اوه طبعا الرانكات Nice. يخسي. عقب الراحة مالت امس. كنا اخر مرة راح نحصل شي رانكات. ايه مندمج وللحين مو شارب قهوة، مو مركز، بس انه قاعد. ايه انا دائما لما اكون مثلا مركز على ال game اركز، بعدين اطالع الشات علشان لا، خاصة ال boss قاعد نلعب hard. Capture الشاشة من بسبة الرانكات. ابوكم الطيب. في شيء new؟ ال shotgun الجديد. ال shotgun.